اللقب امام البحر درويش، بنرحب بيك وبنبارك لك النهارده على تكريمك، وكلمنا عن مشاركتك في مهرجان القنوات المتخصصه في دورته الاولى. والله المشاركة لأن دول إخواتي. الحاجة التانية إنك أنت تشعر إن بلدك بتكرمك، ده أساسي. إحنا عشنا طول حياتنا نقول ما تقولش إيه هدتنا مصر، بتقول هندي إيه لمصر؟ لأ، لازم مصر تدي ولادها ليظلوا في العطاء المستمر وتكرم الشرفاء والمخلصين حتى يتسابق الجميع إن هم ينالوا هذا التكريم. تنتظر تكريم ليك خاص من نقابه الموسيقيين تحديدا؟ لا خالص يا غالي، خالص. النقابة خد بالك، نقابة الموسيقيين دي هذا المستنقع من الفساد. أحكام القضاء كلها صدرت بأن أنا النقيب العام، وأنا لا أحرج مؤسسات دولتي في هذه الأحكام الواجبة النفاذ، ولكني أنا لا أسعى لذلك خالص على الإطلاق. دولتي عندما تحترم أحكام القضاء فأنا في خدمة دولتي، غير كده لا. تقول ايه لكل جمهورك في ذكرى حرب اكتوبر؟ أقول والله يا حبيبي إن أكثر الناس حبا لهذا البلد هم من ضحوا بأرواحهم. التانيين على طول من قدموا أعمالا عظيمة ولم ينالوا ما يستحقوا من تكريم، دول أكثر الناس حبا لهذا الوطن. ويكفي حبيبي اللي أنا قلته على لسان نجيب سرور، واللي أنا قلته إن أنا ابنك على فكرة، بحبك وأنت مش فاكرة. عفوا حبيبي، عفوا.